Ouais, c'est bon. التليفون. Ouais, c'est éteint. باهي، juste ما عادش نطولوا، juste quiz صغيره ونسالك شويه des questions بعثوهم العباد. Allez, vas-y. شكون meilleur joueur tunisien تو؟ وهبي خزري. شكون ال joueur في ال championnat نتاع تونس تشوفوا ينجم ينجح في l'Europe؟ ما نعرفش. C'est bon, شوية. Connexion خايبه شويه عندك معز. خليناكش نسمع، مش نسمع فيك بالك كاش ça coupe. باهي، توا c'est bon. Ouais, c'est bon, normalement c'est bon, j'ai changé de téléphone et tout. باهي، شكون تشوف joueur قلت لك في ال championnat ينجم ينجح في l'Europe؟ Joueur tunisien? اي. الياس خيري. لا، من ال championnat نتاع تونس. اه، من ال championnat نتاع تونس. Franchement, نعرفش خاطر joueur si mais تحب تقول لي يلعب معناتها في معناتها يلعب في ال championnat نتاع تونس، خلينا نعرف ما شكون. هي ما تعرف اللي يلعب معك في l'équipe nationale معناها. Ouais، كلهم مع l'équipe nationale كلهم ينجموا ينجحوا في l'Europe. كيف يجوا مع l'équipe nationale معناتها هما احسن joueurs في تونس، معناتها كلهم ينجموا ينجحوا. بس كان فكرت سؤال على بسام السرافي، علاش ما نجحش برشا في نيس؟ علاش؟ بسام خاطر c'est quelqu'un d'assez il est timide، كان il était timide معناتها ما يحكيش برشا معناتها، فهمت؟ وال communication مع الاخرين c'était compliqué، en plus هو حشام مع الاخر، donc l'adaptation elle a été dure, mais je pense qu'aujourd'hui depuis qu'il arrive en Belgique il est mieux، تحسو خير. Mais c'est مش قاعد يلعب. Ouais, mais خاطر تو وين نجي ما عندوش برشا وين نجي، mais بشويه بشويه بالماتش كان يلعب فيهم. Il était bon, franchement il était bon et قدرة ربي il va réussir ان شاء الله. شكون اقرب joueur ليك؟ وين؟ في تونس. سيام بن يوسف. شفت ايش عمل ال moustache والحجامه الجديده؟ فرحت بيه ولا؟ مازال قاعد يندم تو. باهي، شكون l'attaquant يخوفك هكا؟ Attaquant contre qui j'ai joué خوفني؟ اي. ابراهيموفيتش. شكون احسن entraîneur تونسي؟ احسن يعني ليلي نبيل معلول. احسن entraîneur انت ترينيت عنده دربك؟ كلود بيول. قداش اول salaire خذيتها؟ الاولى. لا نجمش حتى الاولى. ما سالتكش الاخرى، سالتك الاولى. لا، الاولى. اول salaire مسيته معناتها كيف وصلت في نيس، معناتها مع les jeunes، نقول لك مع les jeunes ولا في professionnel؟ كما تحب، المهم قل لي. مع les jeunes، كيف دخلت مع les jeunes، اول salaire مسيته c'était 100 200 200 euros. ومع senior؟ ما عادش نعرف. باهي، انا ماتش قاعد يقعد في بالك ما تنساش؟ نتاع l'Angleterre. Parade ما تنساهاش؟ نتاع l'Angleterre. اللي تماركات بعد ولا نتاع لينا انا؟ كلات ماركات بعد. شكون اقوى public في تونس؟ نتصور نتاع l'Espérance. شكون احسن لاعب في العالم؟ اللي كريستيانو. واحسن مدرب في العالم؟ Gardien، مدرب هكا، احسن gardien. Entraîneur، entraîneur. اه، مدرب هو entraîneur، OK. زيدان. واحسن gardien؟ اليسون بيكر. باهي، نسألك شوية des questions بعثوهم العباد، déjà جاوبت على اول سؤال انت. مؤيد عبد الواحد قال لك شكون، اوبلاك ولا اليسون؟ قلت بيكر يعجبك. Ouais، اليسون بيكر. مؤيد عبد الواحد قال لك انا هي احسن saison عديتها؟ نتصور احسن saison عديتها وين j'étais bien في شاتورو. ادريس السوسي، شنو هي جمعيتك في تونس؟ الناس الكل تعرف l'Étoile. نعم، انا كيف قلت الماركة، حكيت على ال question هذه، نحب l'Étoile ونحب l'Espérance، الزوج جمعية يعجبوني. Ah bon؟ Ouais. زوز كيفاه؟ Non، الزوج يعجبوني، خاطر l'Étoile خاطر ال famille نتاعي من مساكن وكلهم يحبوا l'Étoile، مساكن وما ولاد الشامخ يحبوا l'Étoile، donc هكايا معناتها base obligé نحبها. و depuis que je suis arrivé en Tunisie نتفرج على l'Étoile وكل شيء وعلى l'Espérance، و équipe عجبتني على الاخر وعندهم public مزيان على الاخر. محمد السماعلي قال لك شنو الوجهة القادمة نتاعك وهل يمكن تجي تكون تونسيه؟ حكينا عليها وجاوبنا فيه الموضوع. الناس كل الاغلبية يسالوا est-ce que فما offre من l'Espérance، الناس كل تسال تقريبا في نفس السؤال هذا. اه نعم، ما فماش، ما كلمونيش وما قالوا لي شيء، فما حتى proposition. باهي، فما شكون واحد اخر قال لك من فارس، لو كان يجيك offre من ال Club Africain تمشي ولا؟ لا. علاش؟ خاطر نحب l'Étoile و Club و l'Espérance، نجمش نمشي. مستحيل تلعب في ال Club. مش ouais، c'est pas مش équipe تعجبني franchement، مش ما نحبهاش mais c'est pas une équipe تعجبني معناتها franchement. كان نجي تونس ولا l'Étoile ولا l'Espérance. باهي، بن هنيه ليث قال لك اني نعرف اللي انت تحب l'Étoile، اما نحب نسمعها من عندك في ال direct. نحب l'Étoile. باهي، bon، ياسمين اسراء قالت لك سؤال personnel هذا، قالت لك en couple ولا لا؟ Non، je suis en couple، je suis en couple، en couple. باهي، مضمض ياسمين. كان في ناس حسب رايك شكون اقوى جمهوري في équipe préférée en Tunisie؟ نفس السؤالات اللي قاعد يتعارضوا. فما سؤال مختلف، علولو 77 قال لك شنو رايك في حمدي القصراوي؟ C'était un très bon gardien et c'est un très bon entraîneur des gardiens. C'est un bon entraîneur. خويا، merci beaucoup. Merci à toi et encore désolé pour les coupures. Merci à جمهور qu'ils ont assisté au live et courage pour le confinement et pour le corona. إن شاء الله، الناس كلهم لاباس ورمضانكم مبروك ان شاء الله. Et en tout cas, merci à toi. رمضانك مبروك معز و bonne nuit. Merci, c'est gentil. Allez, ciao, ciao. عايشك.